صباح الخير عليكم، جمعة مباركة، ان شاء الله تكونوا بخير. Alors جيتكم فيديو خفيف pour la réalisation du pain hamburger. درت لكم فيديو صغير باش نديرو le pain hamburger، خبز الهامبرغر. تحبوا ديروه صغار، تحبوا ديروهم كبار، نتوما كيما تحبوا، حاصل خبز شباب وبنين. Voilà، عندنا 500. نبداو بالمقادير الناشفه، نبداو ب les ingrédients secs. 500 grammes de farine، 500 grammes de farine. 500. Alors, je dis en français, madame. 3 grandes cuillères à soupe de lait en poudre. 2 cuillères à soupe de levure boulangère. 1 cuillère à soupe de sucre. Alors 500 غرام فرينه، 3 مغارف كبار تاع الحليب البودره، زوج مغارف كبار تاع الخميره تاع الخبز، ومغرفه كبيرة تاع السكر. نخلط هادوما مع بعضهم، نزيد مغرفه صغيرة. Alors شوفوا، مغرفه صغيرة ونص تاع الملح. نخلطهم مليح مع بعضهم. Alors une cuillère à café et demi de sel. ونجيو هنا نعمرو ربع تاع الزيت. ربع تاع الزيت، نديرو له الماء سخون، le quart d'un verre d'huile، نزيدو له الماء سخون فوقو كيما راكم تشوفوا. On rajoute de l'eau tiède، الماء الدافي ماشي الماء سخون. Voilà، ونجي نرمي بسم الله فوق العجينة ديالي. تشوفوا طريقه سهلة و la pâte تجيكم بزاف بنينه وتجي خفيفة. Voilà، نزيدو الماء حتى نطمو la pâte تاعنا. تتلاصق collante. Alors واش نعمل؟ نجي نشمخ يدي بالزيت. باش نقدر ندير la boule ديالي. شوفوا باش ندخلها مليح. Voilà، شوفوا، on obtient هاد العبو، الله يبارك. Voilà، ونجي نحطها هنا، نعاود نرجعها في هاد le saladier، في هاد le bol. نجي نغطيها يا ب papier film alimentaire يا ب sachet ولا، ونخلوها، le secret تاعها، تخمر 15 دقيقه، pas plus. Alors le secret تاع هاد la pâte، alors نعملو شويه زيت هنا le sachet باش ما يلصقش لبعضها، باش تجينا facile، تروح لناش la pâte كامل. Alors le secret تاع هاد la pâte انها تخمر 15 دقيقه، ما ديباسيش 15 دقيقه، parce que الا ديباسيتو 15 دقيقه تروح la pâte، تخرج لها الخميره. هاي ليك la pâte تاعي، حطوها dans un endroit sec et chaud، وانا نحطها قدام ال radiateur. Voilà، 15 دقيقه، 15 minutes، le temps de repos 15 minutes. Alors la pâte تاعنا هاي خمرت، ام جازو les 15 minutes، شوفوها، une belle boule. قبل ما نمسوها نروحو on préchauffe le four. Alors هاد الخبز يحب يطيب une chaleur maximale، هاد الخبز يطيب في درجه حراره تاع الفرن عاليه بزاف، donc شعلوه وما تخافوش. Donc هاوليك الوسمو، la pâte تاعنا، نعمل شويه زيت في يدي، voilà، ونجو on va la dégazer. On va la dégazer. وعلاش درت الزيت؟ باش ما تلصقليش في يدي. ما ديروش بزاف، غير شويه برك. Voilà، نعاودو نجو لهنا ونبداو، بسم الله. انا je veux des petits hamburgers صغيورين. Ça fait، pardon، ما وريتلكمش la première boule. Alors بسم الله. Voilà، هادي ودوك تكبر. Vraiment تكبر، واللي يحب يدير des grands hamburgers يكبر. Alors درت ال papier في الوسمو، papier cuisson في السنيوات تاوعي، دهنتو بشويه زيت parce que نخاف من داك la qualité ما تكونش مليحه، donc je préfère mettre de l'huile, du gras، هكذا au moins je suis tranquille، نخاف تعود تلصق لي. هادي نكبر فيهم. جوغ كلي رانا نديرو في الكورسات تاع هذه كبيره تاع المحاجب وتاع المسمن والمعارك et tout. Donc voilà، Alors انا كملنا le façonnage تاع الخبيزات تاعنا. نجي انا نحب ندير la dorure بال vinaigre balsamique، تحبوا ديروا بالقهوة بالحليب كيما تحبوا. انا نحب le vinaigre parce que يرجع يحمرهم لي مليح. نجيب زوج صفر البيض. Alors deux jaunes d'œufs, je rajoute quelques gouttes de vinaigre balsamique et je commence là. Badigeonner avec mon pinceau. Voilà. Alors كملنا السنيوه الاولى، نجي ندير الجلجلان من الفوق. انا نحبهم معمرين بالجلجلان، alors كل واحد كيفاش يحب يدير. راكم تشوفوا فيا voilà. Donc راكم تشوفوا ما كانش un temps de repos، juste قسمه نديروهم un deuxième temps de repos plutôt. قسمه نفاصونيو الخبيزات تاعنا، le temps de façonner les petites خبيزات et les enfourner. Voilà. Je vais les enfourner à 250 degrés. Il faut un grand feu, une grande température. Voilà. Et je laisse cuire. Je finis avec ça. Alors, voilà. هاوليك الخبز تاعنا. Voilà. هاوليك. طاب تمتم ما طولش. Voilà هاوليك الخبيزات سخونين. Voilà هاوليك نخلوهم يبردوا ونحطوهم dans un. الخبيزات تاعنا هكذا تشوفوهم خير. Voilà قد ما صغرتهم قد ما جاو كبار، شفتو؟ قد ما تصغروهم قد ما يجيو كبار. Voilà هامليك. صباح الخير عليكم. اليوم راح نعملو طريقه تاع les mini hamburgers ولا les grands hamburgers. نتوما ديروا la façon ولا le façonnage اللي تحبوه نتوما. انا حنديرهم صغيورين وانتم تحبوا تكبروهم تكبروهم. Une pâte très facile, très bonne. En 15 minutes on commence à cuire nos hamburgers. Voilà. عندنا 500 g de farine, du sucre cristallisé, le lait en poudre, خميره تاع ال boulanger، الملح، وهادوما pour la dorure. Alors هاي لك الخبيزه تاعنا، هاي سخونة، هاي لك شوفوها من الداخل شحال شابه. Voilà نرفد هاد الخبيزات نحطهم هنايا في le panier هذا، ومن بعد je vais les farcir. كل واحد من بعد كيما يحب يديرهم. تحبوا ما ديروا لهمش اللحم، ديروا لهم ال thon لداخل. كل واحد كيفاش il veut farcir ses hamburgers. Voilà voilà هامليك. Voilà.